باجيلكم انا عمر، ظنيتكم شدة كبر، بس هسه غاطب بقبر ما بيكم تحجون. الشاعر كثر القال والقيل عنه، شاعر اعترف بأنه بمثابة باب لا يكسر بوجه أكبر الرياح، شاعر له باع طويل في الشعر. راح اقدمه راح تعرفون انتم يعني، بس راح اقرا، ما راح حتى اسمه ما راح اقوله. زين؟ معروف. اشيلا طن حمل قلبي وحطا، محمد العراقي. اشيلا طن حمل قلبي وحطا، المصايب جلجلا فوقي. اشيلا طن حمل قلبي وحطا، المصايب جلجلا فوقي، وحطا وعلي من حلقي، وعلي من حلقي كنت اخذ وحطا بحلقة وما ادري ليش يخون بيها. من هذا الابداع، وسوف اترك المنصة لكي يترجل اليها هذا الفارس محمد العراقي. الله وبركاته. اخوتي ضيوف الكرام على راسي، حياكم الله وبكل خطوة. هلا طبعا اكو سالفة حكاها اخوي ابو شجاع، ولكن انا ما ادري لها بال. انا تكفيني شغله واحدة، رغم ما صار، رغم ما اللي راح يصير وش يريدون يسوون خلي يسوون. انا واقفة هنا وقبالكم، وهاي الوجوه العطرة النيره موجودة قبالي، هذا يكفيني، هذا الشرف لي. علينا الدنيا كلها ومن علينا، علينا الدنيا كلها ومن علينا، ودور ماكو واحد من علينا. طبع بينا المراجل، وابو الخطاب شاهد على القضية. ضحكه وذبحتوها بعجل. ضحكة وذبحتوها بعجل. شنو الفيلم؟ قولولي. ماشيلكم درب العدل غير تمشولي. ضحكة وذبحتوها بعجل. شنو الفيلم؟ قولولي. ماشيلكم درب العدل غير انتو هم تمشولي. انطيتكم دم القلب، دم القلب، تاليه شيلان الذنب، عدلوا ودفنتوها بكذب. هيك العدل، هيك العدل. بحجولي. باجيلكم انا عمر، ظنيتكم شدة كبر، بس هسه غاطب بقبر ما بيكم تحجون. سبحان الذي بقدر علاك، لأن هو الوحيد الفهم. علاك رضيت شلون أصفى بحلق علاك ونيابة تقطع شلابية.